بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا محمد عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين، آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل: يسن حلق العانة ونتف الإبط وتقليم الأظافر والنظر في المرآة والتطيب بالطيب والاكتحال كل ليلة في كل عين 3 وحف الشارب وإعفاء اللحية وحرم حلقها، ولا بأس بأخذ ما زاد على القبضة منها، والختان واجب على الذكر والأنثى عند البلوغ وقبله أفضل. شرع المصنف الآن بعد السواك في سنن الفطرة ونحوها، وذكره لسنن الفطرة في الطهارة لأنها نوع من الطهارة والنظافة من الأغذاء والوسخ. قال: فصل في سنن الفطرة ونحوها: يسن حلق العانة ونتف الإبط وتقليم الأظافر. من السنة حلق العانة وهو الاستحداد، وله أن يقصه قصا أو أن يزيله بأي شيء يمكن إزالته به. وحلق العانة معلوم، كذلك نتف الإبط. نتف العانة تحلق حلقا، والإبط السنة فيه النتف، فإن شق عليه نتف الإبط فإنه يحلقه أو يزيله بأي شيء يمكن إزالته به. قال: وتقليم الأظافر، وذلك لقول النبي صلى الله عليه وسلم في خصال الفطرة: الفطرة 5: الختان والاستحداد وقص الشارب وتقليم الأظافر ونتف الإبط. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. ويسن أن يبدأ به مخالفا في تقليم الأظافر، فيبدأ بخنصر اليمنى ثم الوسطى ثم الإبهام ثم البنصر ثم السبابة ثم إبهام اليسرى ثم الوسطى ثم الخنصر ثم السبابة ثم البنصر. وروي أيضا: من قص أظفاره مخالفا لم ير في عينيه رمد. وهذا الحديث وإن كان قد أخرجه البيهقي حديث عائشة، لكن الحديث لا يصح. ويستحب إذا قص أظافره أن يغسلها. لماذا؟ لأن يأتي تحتها شيء من القذر، يتجمع شيء من الأوساخ تحت الأظافر، ويكون ذلك كل جمعة. قال: والنظر في المرآة. يسن أيضا أن ينظر في المرآة، وأن يقول الدعاء المأثور الذي أخرجه الإمام أحمد: اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي وحرم وجهي على النار. والتطيب بالطيب أيضا يسن التطيب بالطيب لحديث أبي أيوب مرفوعا: 4 من سنن المرسلين: الحياء والتعطر والسواك والنكاح. فللرجل أن يتطيب بما يظهر الريح ويخفى اللون. زمان في العهد الأول كان التطيب يكون مثلا بالزعفران أو بشيء من ذلك، وهذا له أثر. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام لما رأى عبد الرحمن بن عوف
ورأى عليه ردع زعفران، يعني أثر الزعفران. قال: مهيم، يعني ما خبرك؟ إيش العلم؟ فقال: تزوجت يا رسول الله. قال: ما أصدقتها؟ قال: وزن نواة من ذهب. الحديث. فالشاهد من هذا أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى عليه أثر الطيب، فيستحب للرجل أن يتطيب بما يظهر ريحه لكن ما يظهر له أثر في الثياب، مثل العود، المسك، العنبر. أما المرأة فلها أن تتطيب بما شاءت، سواء يظهر ريحه دون أثره أو يظهر الأثر والريح. قال: والاكتحال كل ليلة في كل عين 3. يسن الاكتحال كل ليلة قبل النوم، ويكون الاكتحال في كل عين 3. والسنة في الاكتحال أن يكون بالإثمد، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عباس: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكتحل بالإثمد كل ليلة قبل أن ينام، وكان يكتحل في كل عين 3 أميال. الميل اللي هو ميل المكحلة اللي يكتحل به. والحديث أخرجه أحمد والترمذي والحاكم والطيالسي. أيضا قال: وحف الشارب وإعفاء اللحية، فيسن حف الشارب، وحف الشارب أن يقصها ولا يبالغ في قصها بحيث يبقي شيئا من الشارب. ويسن إعفاء اللحية لحديث ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خالفوا المشركين، أحفوا الشوارب وأوفوا اللحى، وفي لفظ: ووفروا اللحى. وهذا الحديث أخرجه البخاري ومسلم. والمقصود في توفير اللحية ألا ينهكها، يعني ألا يحلقها. ويحرم حلق اللحية، يعني حلق اللحية بالكلية يحرم، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: خالفوا المشركين، احفوا الشوارب وأوفوا اللحى أو وفروا اللحى. قال المصنف: ولا بأس بأخذ ما زاد على القبضة منها. وهذا القول نص عليه الإمام أحمد، وكان ابن عمر رضي الله عنه يفعل ذلك إذا حج أو اعتمر، لأنه كان يتأول قول الله تبارك وتعالى: محلقين رؤوسكم ومقصرين. قال: الحلق لشعر الرأس، والتقصير أن يأخذ ما زاد عن القبضة من اللحية. قال: والختان واجب على الذكر والأنثى. الختان واجب على الذكر، ويكون بأخذ جلدة الحشفة، وهي ملة إبراهيم عليه السلام. وقد جاء في الحديث أن إبراهيم عليه السلام اختتن بالقدوم بعدما بلغ 80 سنة، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وقال الله تعالى: ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. والختان من ملة إبراهيم عليه السلام. وقال صلى الله عليه وسلم: ألق عنك شعر الكفر واختتن. والحديث أخرجه أبو داود والبيهقي. وجاء في الصحيحين أن الغلام في يوم سابعه يحلق رأسه ويعق عنه ويسمى ويختتن. حتى ابن عباس كان يشدد في أمر الختان، فروي عنه رضي الله عنه أنه قال: من لا يختتن فلا حج له ولا صلاة. لماذا؟ قال: لأنه قد خالف ملة إبراهيم عليه السلام. أيضا
هو واجب قال المصنف، والأنثى أي واجب على الأنثى، ويكون بأخذ الجلدة التي تكون فوق محل الإيلاج، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا التقى الختانان وجب الغسل، والحديث أخرجه مسلم. وهذا دليل على أن النساء في العهد الأول كن يختتن، ويستحب ألا تؤخذ الجلدة كلها، ويكون ذلك يعني الواجب في الختان أن يكون عند البلوغ، هذا الواجب. لماذا؟ لأن البلوغ هو محل التكليف. أما إذا كان قبله فهو مباح. إذن في يوم سابعه إلى قبل البلوغ مباح، فإذا بلغ وجب عليه أن يختتن، لأنه قد جرى عليه التكليف. لكن الختان هو الواجب في البلوغ وقبله مباح، لكنه قبل البلوغ أفضل، والأفضل أن يختن في يوم السابع، فإن لم يكن ففي اليوم 14، فإن لم يكن ففي اليوم 21، فإن لم يكن ففي أي يوم من الأيام، لما جاء عن عائشة رضي الله عنها أنه يختن ويعق عنه ويسمى في يوم سابعه، أو فإن لم يكن ففي 14، فإن لم يكن ففي 21، أو في أي يوم شاء. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الوضوء. تجب فيه التسمية وتسقط سهوا وإن ذكرها في أثنائه ابتدأ. وفروضه 6: غسل الوجه ومنه المضمضة والاستنشاق، وغسل اليدين مع المرفقين، ومسح الرأس كله ومنه الأذنان، وغسل الرجلين مع الكعبين، والترتيب والموالاة. وشروطه 8: انقطاع ما يوجبه. هنا يا شيخ، هنا بدأ المصنف بباب الوضوء، وهذا الباب ذكر فيه المصنف فروض الوضوء وشروطه وواجباته. وبدأ أولا بالفروض، فقال: تجب فيه التسمية، أي تجب في الوضوء، أي إذا أراد الوضوء فإنه يسمي، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه جزاك الله خير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا وضوء لمن لا صلاة له، ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. أخرجه أحمد وأبو داود وابن ماجه. وتجب أيضا التسمية في الغسل وفي التيمم وغسل يدي القائم من نوم الليل الناقض للوضوء، وصفتها أن يقول بسم الله فقط. وتسقط سهوا وجهلا، إذن الواجب عليه أن يسمي، فإذا سهى أو جهل حكمها سقطت ولا شيء عليه، لحديث عفي لأمتي عن الخطأ والنسيان. لكن إذا لم يسمي قبل الوضوء فإنها تسقط، ولا يستأنف ولا يسمي في أثناء الوضوء. يعني مثلا لو ذكرها بعد أن غسل وجهه ما يقول بسم الله، خلاص، لأنها فات محلها كانت قبل الوضوء، فإذا لم يسمي قبل الوضوء فات المحل، فلا يسمي عندئذ. قال: وإن ذكرها في أثنائه ابتدأ، بمعنى أنه لا يسمي ويكمل، وإنما يبتدأ الوضوء أو الغسل ويسمي ثم يتوضأ إذا أراد مرة أخرى، لكنه لا يلزمه الإعادة. إذا أراد فإنه يسمي ويعيد الغسل أو الوضوء
إذا أراد. لكن هل يجب عليه أن يعيد؟ لا يجب عليه أن يعيد، لأن نسيان التسمية ليس مبطلا أو ناقضا للوضوء. قال وفروضه أي فروض الوضوء، ولو كان هذا الوضوء ليس وضوءا واجبا، يعني ليس وضوءا لأداء واجب، وإنما وضوء مثلا لأداء نافلة أو لقراءة قرآن أو للطواف. الأول غسل الوجه، لقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. ويدخل في غسل الوجه المضمضة والاستنشاق، أيضا لما جاء في حديث حمران مولى عثمان رضي الله عنه حينما دعا بتور وتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، قال فيه غسل وجهه ومضمض واستنشق واستنثر. الثاني من فروض الوضوء أشار إليه المصنف فقال غسل اليدين مع المرفقين، لقوله تعالى في الآية وأيديكم إلى المرافق، ولما ورد أيضا في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم أنه غسل يديه إلى المرفقين ثلاثا. الثالث من فروض الوضوء ذكره بقوله مسح الرأس كله ومنه الأذنان، لقوله تعالى وامسحوا برؤوسكم، ولقوله صلى الله عليه وسلم الأذنان من الرأس، والحديث أخرجه ابن ماجه. والرابع من فروض الوضوء غسل الرجلين مع الكعبين، ويقصد بقوله مع الكعبين أي أن الكعبين يدخلان في الغسل، لقوله تعالى وأرجلكم إلى الكعبين، ولما ورد في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. الخامس الترتيب، أي أن يرتب في الوضوء بين الأعضاء المذكورة، فلا يقدم عضو على آخر، فلا يغسل يديه إلى المرفقين قبل وجهه وهكذا، ولا يمسح رأسه قبل غسل يديه إلى المرفقين، فيأتي به مرتبا كوضوء النبي صلى الله عليه وسلم. وقال هذا وضوء لا يقبل الله الصلاة إلا به، أي لا يقبل الصلاة إلا بمثله. هذا الترتيب بين الأعضاء، يعني بين الوجه واليدين إلى المرفقين والرأس والرجلين إلى الكعبين، لكن الترتيب بين اليمنى واليسرى، يعني اليد اليمنى واليسرى أو الرجل اليمنى واليسرى، فهذا مسنون ولا يبطل الوضوء به، لكنه يستحب. السادس أشار إليه بقوله الموالاة، والمقصود بالموالاة ألا يؤخر غسل عضو حتى يجف الذي قبله، بمعنى غسل وجهه لا بد أن يتبع غسل الوجه بغسل اليدين إلى المرفقين، فلا ينتظر حتى يجف الماء من وجهه ثم بعد ذلك يغسل يديه إلى المرفقين، لأن بهذه الصفة لم يأتي الوضوء مرتبا متواليا. ولما جاء في حديث أيضا خالد ابن معدان أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يصلي وفي ظهر قدميه لمعة قدر الدرهم لم يصبها الماء فأمره أن يعيد الوضوء. زاد أبو داود قال فأمره أن يعيد الوضوء والصلاة، لأنه إذا لم يجزئه الوضوء فهذا يعني أنه لم يأتي بشرط الصلاة، وبالتالي يلزمه أن يأتي بشرط الصلاة ثم يأتي بعد ذلك بالصلاة. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى وشروطه 8: انقطاع ما يوجبه، والنية والإسلام والعقل والتمييز والماء الطهور المباح، وإزالة ما يمنع وصوله، والاستنجاء.
الآن شرع في بيان الشروط، والشروط لا تكون داخلة في ماهية الشيء. الفرق بين الشروط والأركان والواجبات أن الركن أو الواجب داخل في ماهية الشيء، يعني أركان الصلاة داخلة في الصلاة، تكبيرة الإحرام، القيام، الركوع، داخلة في الماهية. كذلك الواجبات. أما الشروط فإنها تلزم للصلاة لكنها لا تكون داخلة في الصلاة، وإنما تكون سابقة للمشروط، تكون قبله. فشروط الصلاة تسبقها: الطهارة، دخول الوقت، استقبال القبلة، هذه قبل الصلاة. كذلك فروض الوضوء، فروض الوضوء داخلة في الوضوء: غسل المضمضة، الاستنشاق، غسل الوجه، وهكذا. الشروط 8 وهي أيضا سابقة للوضوء، وتشترط للوضوء ولو كان هذا الوضوء فرضا أو كان مستحبا. الأول انقطاع ما يوجبه، ويقصد بذلك الحيض أو النفاس، أي إذا كان هناك حدث قائم فلا بد أن ينقطع هذا الحدث حتى يستطيع أن يتوضأ. فإذا وجد الحيض أجلكم الله فلا معنى للوضوء إذن، ولا يرتفع به الحدث ولا تزول به هذه النجاسة، ولا لا؟ لا بد أن ينقطع هذا الحيض أو النفاس، فينقطع ما يوجب هذا الوضوء. الثاني النية، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. ويقصد بذلك أي أنه لا عمل جائز إلا بالنية. هذا واحد. الأمر الثاني أن الوضوء عبادة، والعبادة يشترط لها النية، فلا تصح العبادة إلا بالنية. والنية هذه من الشروط العامة في كل العبادات. النية شرط في كل العبادات، أي عبادة دون نية لا تصح. الثالث الإسلام، لأن الوضوء عبادة والكافر لا تصح من هذه العبادة. الرابع العقل، لأن فاقد العقل مرفوع عنه القلم فلا تصح منه العبادة، ولما جاء في حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: رفع القلم عن 3، وذكر منهم النائم والمجنون والصغير. قال الخامس التمييز، لأن سن التمييز هو أدنى سن يعتبر فيه القصد. لماذا؟ لأن الصغير غير المميز والمجنون غير العاقل لا يصح منهم القصد، وهذه العبادة لا بد لها من القصد الصحيح. المميز يصح منها القصد، المميز يؤمر بالصلاة، ما قال النبي عليه الصلاة والسلام: مروا أولادكم بالصلاة ل7. ولا يمكن أن يؤمر بأداء الصلاة ولا يؤمر بالوضوء، فيؤمر بالوضوء ويؤمر بالصلاة. السادس من شروط الوضوء الماء الطهور المباح. مر معنا في أقسام المياه أن الماء الطهور إذا كان غير مباح، يعني مغصوب أو مسروق، فإنه يزيل النجاسة. يعني لو وقعت نجاسة على مكان وصب عليها من هذا الماء وزالت فتزول هذه النجاسة، لأن إزالة النجاسة لا يشترط لها النية. لكن الوضوء لا بد له من النية، وبالتالي فلا بد أن يكون هذا الوضوء أو هذا الماء مباح الاستعمال، فلا يتوضأ بماء مغصوب أو مسروق. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث في الصحيحين البخاري ومسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. السابع أشار إليه بقوله: من شروط الوضوء إزالة ما يمنع وصوله. أي شيء يكون طبقة تمنع وصول هذا الماء إلى البشرة فإنه يزال، ولا يصح الوضوء عندئذ، ويزال قبل الوضوء. لذلك هو شرط من شروط الوضوء لأنه يسبق الوضوء.
مثل شمع، عجين، مثل ما يضعها النساء من المناكير وغيرها. الثامن الاستنجاء أو الاستجمار إذا وجد سببها، بمعنى إذا حصل خروج نجاسة من مخرجها المعتاد وتطلب ذلك إزالة أثرها، فلا بد أن يسبق الوضوء استنجاء أو استجمار. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل: فالنية هنا قصد رفع الحدث أو قصد ما تجب له الطهارة كصلاة وطواف ومس مصحف، أو قصد ما تسن له كقراءة وذكر وأذان ونوم ورفع شك وغضب وكلام محرم وجلوس بمسجد وتدريس علم وأكل، فمتى نوى شيئا من ذلك ارتفع حدثه، ولا يضر سبق لسانه بغير ما نوى، ولا شكه في النية أو في فرض بعد فراغ كل عبادة، وإن شك فيها في الأثناء استأنف. النية هنا في الوضوء كما قلنا لأن الوضوء عبادة ولا بد له من النية، والنية هي من الشروط العامة التي تجب في كل العبادات. والمقصود بالنية في الوضوء هو قصد رفع الحدث، أن يقصد بهذا الوضوء أن يرفع الحدث به، أو أن يقصد استباحة ما تجب له الطهارة، أي أن يقصد استباحة فعل ما تجب له الطهارة كاستباحة الصلاة واستباحة الطواف واستباحة مس المصحف. فالمقصود بالوضوء الآن أن يقصد رفع الحدث وأن يقصد به استباحة فعل العبادة التي يشترط لها هذا الوضوء، فيرفع الحدث بوضوئه ويقصد أيضا الطهارة، فلا يتوضأ مثلا تبردا، فلو قصد بذلك رفع الحدث لكنه ما نوى بهذا الوضوء أداء الصلاة وإنما نوى به التبرد فلا يجزئه عندئذ، لا بد أن يوجد قصد أداء العبادة. وتتعين نية الاستباحة لمن حدثه دائم أيضا، من كان حدثه دائم كالمستحاضة أو من به سلس بول أو استطلاق، فهذا لا يرتفع حدثه لأن الحدث دائم مستمر معه. فإذا توضأ قصده لرفع الحدث غير متحقق لأن الحدث لن يرتفع، فيقصد استباحة فعل العبادة. واضح المسألة؟ يقصد هنا استباحة فعل العبادة لأن الحدث دائم. قال: أو قصد ما تسن له. أيضا النية هنا أن يتوضأ ويقصد بهذا الوضوء ما تفعل العبادة به، مثل القول أو الفعل، طهارة، قراءة القرآن، الذكر، الأذان، النوم، رفع الشك، الغضب، لأن الغضب من الشيطان، وقد جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه إذا غضب أن يتوضأ ليطفئ هذا الغضب. قال: وكلام محرم، إذا تكلم كلاما محرما وتوضأ فإنه يقصد بنيته هذا الأمر. قال: وجلوس بمسجد وتدريس علم، أيضا يتوضأ إذا أراد اللبث في المسجد أو أن يجلس للعلم. قال: وأكل وزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم. فمتى توضأ وقصد بهذا الوضوء رفع الحدث ارتفع حدثه، وفعل هذه العبادة فإن وضوءه وقصده يكون صحيحا، أو استباحة فعل العبادة لمن كان حدثه دائم،
أو استباحة ما يكون لها الوضوء مستحبا أو مسنونا، مثل أداء النافلة مثلا فيتوضأ لها، أو مثل الذكر، أو مثل الدعاء، لأن من الآداب للدعاء أن يتطهر ويستقبل القبلة ويرفع يديه. لكن لو نوى التجديد المسنون، يعني نوى أن يجدد وضوءه، صلى بالوضوء الأول وكان ناسي حدث، نسي أنه محدث، ثم نوى أن يجدد الوضوء، فإن حدث في هذه الحالة يرتفع. لماذا؟ لأنه قد نوى تجديد الوضوء الواجب، عاد تجديد الوضوء الواجب فارتفع حدث بهذا الوضوء. أيضا إذا نوى قال لا يضر سبق لسانه بغير ما نوى، بمعنى لو أنه قصد بهذا الوضوء أداء صلاة الظهر لكنه تلفظ وقال نويت بهذا الوضوء أن أصوم غدا، لكن قصده مخالف للفظه، فنقول لا يضر سبق لسانه بغير ما نوى. لو مثلا توضأ وهو يقصد بهذا الوضوء أداء صلاة الظهر، لكنه سبق لسانه وقال توضأت بجلس في المسجد مثلا، لكن قصده هنا أن يصلي صلاة الظهر، فنقول وضوء هذا يرتفع به الحدث ويصح منه أن يصلي صلاة الظهر، فيصح ارتفاع الحدث وأداء صلاة الظهر، ولا يضر سبق اللسان إذا كان هذا السبق مخالف للقصد الصحيح. قال ولا شكه في النية أو في فرض بعد فراغ كل عبادة. هذه قاعدة في جميع العبادات كلها، إذا شك في النية أو في العبادة بعد أن فرغ من العبادة، سواء كانت هذه العبادة وضوءا أو صلاة أو صياما أو حج، فهذا الشك لا أثر له ولا يلتفت إليه. وإن شك في أثناء العبادة أو في أثناء النية هذه، فإنه في هذه الحالة يستأنف. لماذا؟ ما الفرق؟ إذا أدى العبادة بقصد صحيح ثم بعد ذلك طرأ عليه الشك، فاليقين هنا أن النية قد حصلت والقصد صحيح والعبادة تامة، والشك في ماذا؟ والشك في النية، فاليقين حصول النية والشك طارئ، فيطرح الشك ويبنى على هذا اليقين. لكن لو شك مثلا في النية، بدأ في نيته وشك، فنيته لا تصح. وهذه مسألة تمر كثير مع الناس. بعضهم يقول أنا والله كنت ناوي أني أخذ عمرة، ولما مريت بالميقات ترددت، عندي عمل، قلت والله ما أدري أنا أخذ عمرة الآن أأجلها، أروح جدة أخلص شغلي، فلما حاذ بالميقات تردد في النية، فيبدأ يسأل يقول أنا أرجع للميقات ولا أحرم؟ بعض الناس ممكن يرجع الميقات وممكن يحرم من مكانه لأجل النية السابقة. نقول لما حاذيت بالميقات وكنت مترددا في النية بطلت النية، لأن التردد في النية يبطلها، وعليه أن يجدد نيته. ففي هذه الحالة لو جاوز الميقات مترددا في نيته بطلت النية. فإذا تعدى الميقات ووصل إلى مكان دون الميقات فيما بينه وبين مكة ثم جزم بعد ذلك بالنية، فلا يقال له ارجع إلى الميقات، وإنما من حيث أنشأ، لأن النية التي قد تردد فيها بطلت، فلا يبنى عليها عندئذ. فهذه قاعدة: الشك في العبادة
بعد أدائها لا أثر له، والشك في العبادة في أثنائها يبطلها. هذه قاعدة، سواء كانت نية أو كانت صلاة أو صياما، فإن الشك بعد أدائها لا أثر له. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في صفة الوضوء، وهي أن ينوي ثم يسمي ويغسل كفيه ثم يتمضمض ويستنشق ثم يغسل وجهه من منابت شعر الرأس المعتاد، ولا يجزئ غسل ظاهر شعر اللحية إلا ألا يصف البشرة، ثم يغسل يديه مع مرفقيه، ولا يضر وسخ يسير تحت ظفر ونحوه، ثم يمسح جميع ظاهر رأسه من حد الوجه إلى ما يسمى قفا، والبياض فوق الأذنين منه، ويدخل سبابتيه في صماخ أذنيه، ويمسح بإبهامه ظاهرهما، ثم يغسل رجليه مع كعبيه وهما العظمان الناتئتان. شرع المصنف الآن في بيان صفة الوضوء الكامل، لأن الوضوء نوعين: الوضوء الكامل الذي ذكره المصنف، والوضوء المجزئ وهو دونه. فصفة الوضوء الكامل الأول أن ينوي، وقد تقدم معنا أن النية شرط عام في كل عبادة، ولما كان الوضوء عبادة اشترط له النية، فينوي بهذا الوضوء رفع الحدث وأداء العبادة، وإن كان حدثه دائم فإنه ينوي بذلك استباحة الفعل الذي يشترط له الوضوء. من به سلس أو استحاضة أو شيء من هذه الأحداث الدائمة، فإنه في هذه الحالة لا يرتفع حدث بهذا الوضوء، فينوي بهذا الوضوء استباحة فعل العبادة التي يشترط لها الوضوء. ثم يسمي، وصفة التسمية للوضوء أن يقول بسم الله. ثم وظاهر قصد المصنف هنا أن النية سابقة للتسمية، وهذا شرط في كل عبادة، النية لابد أن تتقدم على العبادة، فتسميتها الآن كأنه قد شرع في أداء العبادة، فلا بد أن تكون النية متقدمة عليها. قال: ويغسل كفيه ثلاثا، يغسل كفيه قبل أن يدخلها في الإناء ثلاثا. لو أدخل يده طيب في الإناء وأخذ الماء بيده، إيش يكون الحكم هنا؟ لا، ما كان قائم من النوم. إذا أدخل يده بهذه الطريقة على المذهب وغسل، عايشة؟ لا، ما يبغى يتوضأ ولا تحول الماء وأصبح ماء مستعمل، ولا لا؟ أصبح ماء مستعمل في هذه الحالة، فلا بد أن يأخذ الماء دون أن يدخل يديه في الإناء، ثم يتمضمض ثلاثا ويستنشق ثلاثا. وثلاث هذه هي أدنى الكمال، الواجب مرة واحدة، والزيادة سنة، وثلاث الكمال، وما زاد فقد تجاوز. قال: ولا يزيد إلا رجل مبتلى، يعني مبتلى بالوسوسة. فإن شاء في المضمضة والاستنشاق أخذها جميعا بغرفة واحدة وهو أفضل، وإن شاء ثلاثا، وإن شاء ستا، بأن جعل للمضمضة ثلاثا وجعل للاستنشاق ثلاثا. ثم يغسل وجهه ثلاثا، ومن منابت شعر الرأس المعتاد. الوجه، حدود الوجه من منابت شعر الرأس المعتاد إلى الذقن، ومن الأذن إلى الأذن عرضا،
يعني من حدر من اللحيين والذقن طولا، ومن الأذن إلى الأذن عرضا، واللحية تخلل السنة لكنها ليست من حد الوجه. ومنابت الشعر المعتاد أي ما جرت به العادة وجود الشعر فيه، يعني من هنا. لكن لو كان مثلا شخص أقرع مثلا فنقول من منابت شعر الرأس المعتاد، لأن العادة أن الشعر هنا، فيكون حكمه هو من هذا المكان. والدليل على ذلك حديث عثمان المتقدم معنا، حديث حمران مولى عثمان أنه دعا بوضوء فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بإناء فأفرغ على كفيه 3 مرات، أفرغ يعني صب على يديه 3 مرات فغسلهما. بعد غسل قال ثم أدخل يمينه في الإناء فمضمض واستنثر، ثم غسل وجهه 3 ويديه إلى المرفقين 3 مرات، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجليه 3 مرات إلى الكعبين، ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. فلا يجزئ في غسل الشعر أن يغسل الظاهر إلا إذا كان هذا الشعر يصف البشرة تحتها، فإنه يجزئ غسل الظاهر لأن الماء سيتخلل إلى البشرة. لكن إذا كانت لحيته كثيفة أو كان الشعر كثيفا فإنه يخلل اللحية حتى يظن أن الماء قد وصل إلى البشرة. قال في الفرض الذي يليه في صفة الوضوء ثم يغسل يديه مع مرفقيه، وإذا كان عنده أصبع زائد يغسلها أيضا كاللحية التي تسترسل من الوجه يغسلها. فإذا كان عنده مثلا أصبع زائدة أو يد زائدة فإنه يغسل هذا الأصبع. ولا يضر لو وجد مثلا تحت الظفر شيء ما غسله، يعني لو وجد أوساخ مثلا، كان ظفر طويل ووجد أوساخ تحت الظفر ما غسلها، فإن هذا لا يضر وجوده ولا يؤثر على الوضوء، لأن ما تحت الظفر ليس من فروض الوضوء. قال يمسح جميع ظاهر رأسه. إذا غسل يديه ينتقل إلى الفرض الذي يليه في صفة الوضوء، فيمسح جميع رأسه بالماء لقوله تعالى وامسحوا برؤوسكم، والباء هنا للإلصاق، فكأنه قال وامسحوا رؤوسكم. ولأن الذين وصفوا وضوء النبي صلى الله عليه وسلم ذكروا أنه مسح برأس قفا والبياض فوق الأذنين منه. صفة الوضوء يمر يديه من مقدمة رأسه إلى حد الوجه، من هنا مقدمة الرأس إلى قفاه، ثم يردهما إلى الموضع الذي بدأ منه، ثم يدخل سبابتيه في صماخ أذنيه هكذا، ويمسح بإبهامه الظاهر، لحديث ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح برأسه وأذنيه ظاهرهما وباطنهما. وهذه هي الصفة المسنونة. لكن كيفما مسح رأسه فقد أتى بالفرض، يعني هذه الصفة هي الصفة الكاملة. لكن لو أنه مثلا مسح العكس أجزأه ذلك، ولو مسح مسحة واحدة لكنه عم كل رأسه بهذه الصفة وخلاص أجزأه ذلك إذا عم الرأس كله. لكن الصفة التي ذكرناها هي صفة الكمال. قال ثم يغسل رجليه مع كعبيه وهما العظمان الناتئان. إذا مسح رأسه وأذنيه فإنه يغسل رجليه مع الكعبين، والكعبان من الفرض يغسلهما، والكعبان هما العظمان الناتئان، يعني هذا العظم
ومن هنا ينبغي للجوارب أو الخفاف التي يلبسها الناس أن تغطي الكعبين، ليتجاوز المحل المفروض. لكن أحيانا يلبس بعض الناس شيء إلى العقب، يعني هذا ليس هذا الكعب، يعني عكس العرف الذي جرى عند الناس أن هذا الكعب، هذا العقب اسمه، وهذا العظمان الناتئان هما الكعبان. في اللي يلبس الجوارب ولا تغطي، يعني الجوارب الموجودة الآن بعضها لا تغطي الكعبين، هذا لو مسح عليهما لم يجزئه، لا يصح المسح، لأنه الجورب لم يغطي المحل المفروض. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل: وسننه 18: استقبال القبلة والسواك وغسل الكفين 3 والبداءة قبل غسل الوجه بالمضمضة والاستنشاق، والمبالغة فيهما لغير الصائم، والمبالغة في سائر الأعضاء مطلقا، والزيادة في ماء الوجه، وتخليل اللحية الكثيفة، وتخليل الأصابع، وأخذ ماء جديد للأذنين، وتقديم اليمنى على اليسرى، ومجاوزة محل الفرض، والغسلة 2 والثالثة، واستصحاب ذكر النية إلى آخر الوضوء، والإتيان بها عند غسل الكفين، والنطق بها سرا، وقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، مع رفع بصره إلى السماء بعد فراغه، وأن يتولى وضوءه بنفسه من غير معاونة. بدأ المصنف الآن لما ذكر فروض الوضوء، لا يصح الوضوء إلا بها، وهو الشيء الواجب في الوضوء، لو تخلف شيء منها بطل. شرع الآن في ذكر سنن الوضوء، وهي التي تعطي الوضوء صفة الكمال، ويكون هو الوضوء الكامل. لو تخلفت أجزأه الوضوء، لكن حضورها يكون الوضوء هو الوضوء الكامل. قد ذكرنا أن الوضوء مجزئ وكامل. فسنن الوضوء 18 سنة. أشار إلى الأول بقوله: استقبال القبلة، لأن عبادة، ومن الآداب في العبادات أن يستقبل لها القبلة، مثل الدعاء، من آداب الدعاء أن يستقبل له القبلة. الثاني السواك، وقد مر معنا أن من المواضع التي يتأكد فيها السواك عند الوضوء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء. أشار إلى الثالث بقوله: غسل الكفين 3. لو غسل الكفين مرة واحدة أجزأ، لكن 3 هذه السنة، يعني الزيادة سنة، وهي صفة الكمال، لما تقدم معنا من حديث عثمان رضي الله عنه حين توضأ وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. أشار إلى الرابع بقوله: البداءة قبل غسل الوجه بالمضمضة وبعده الاستنشاق. الوضوء المجزئ أنه لو غسل وجهه دخلت المضمضة والاستنشاق في الوجه، لأن المضمضة والاستنشاق من الوجه، لكن الكمال والسنة أن يقدم المضمضة ثم الاستنشاق على غسل الوجه. الخامس أشار إليه بقوله: المبالغة فيهما، أي أن يبالغ في المضمضة بأن يجذب الماء إلى داخل أنفه، ويبالغ في المضمضة أيضا، فيبالغ في الاستنشاق ويبالغ في إدارة الماء في داخل فمه. المضمضة والاستنشاق أقل ما يمكن أن يتحقق فيها هو عدم جذب الماء إلى الجوف، وإدارة الماء أقل ما يمكن إدارة داخل الفم. والسنة وصفة الكمال أن يجذب الماء إلى داخل أنفه ثم يستنثر، يعني يخرجه. والمضمضة أن يدير الماء في فمه كله.
هذه صفة الكمال. والمبالغة فيهما تكون لغير الصائم، لقوله صلى الله عليه وسلم في حديث لقيط بن صبرة: أسبغ الوضوء وخلل الأصابع وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. والحديث أخرجه الإمام أحمد والشافعي. ولماذا نهي الصائم عن المبالغة في الاستنشاق؟ لأنه لا يأمن من دخول الماء إلى جوفه، فقد يدخل الماء، قد يبلع شيء من الماء. أشار إلى السادس بقوله: المبالغة في سائر الأعضاء مطلقا لصائم وغيره. المضمضة والاستنشاق المبالغة فيهما مسنونة إلا أن يكون صائما، والمبالغة في سائر الأعضاء مشروعة للصائم وغير الصائم، لأن الماء لا يدخل مثلا من غسل اليد إلى الجوف، فيشرع للصائم وغيره أن يبالغ في بقية أعضاء الوضوء، فيدلك أعضاء الوضوء ويغسل البراجم ويخلل الأصابع، لقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث المتقدم قال: أسبغ الوضوء. وقال ابن عمر: الإسباغ الإنقاء، يعني المبالغة. أشار إلى السنة السابعة بقوله: الزيادة في ماء الوجه، أي الزيادة في الغسل للوجه للأسارير والدواخل والخوارج والشعور الكثيفة التي تكون في الوجه. وقال علي رضي الله عنه لابن عباس رضي الله عنهما: ألا أتوضأ لك وضوء النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: بلى، فداك أبي وأمي. قال: فوضع إناء فغسل يديه ثم مضمض واستنشق واستنثر، ثم أخذ بيديه فصك بهما وجهه وألقم إبهاميه ما أقبل من أذنيه. قال: ثم عاد في مثل ذلك ثلاثا، يعني بالغ في غسل الوجه. ثم أخذ كفا من ماء بيده اليمنى فأفرغها على ناصيته، ناصية رأسه، ثم أرسلها تسيل على وجهه، ثم ذكر بقية الوضوء. والحديث أخرجه الإمام أحمد وأبو داود. ومن هذا يفهم المبالغة في غسل الوجه، وهو سنة من سنن الوضوء. أشار إلى السنة الثامنة، قال: تخليل اللحية الكثيفة. إذا غسل الوجه فإنه يخلل لحيته، لحديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا توضأ أخذ كفا من ماء فأدخله تحت حنكه فخلل به لحيته، وقال: هكذا أمرني ربي عز وجل. والحديث أخرجه أبو داود والبيهقي. أشار إلى السنة التاسعة من سنن الوضوء، قال: تخليل الأصابع. التاسع هو تخليل الأصابع، سواء كان أصابع اليدين أو أصابع الرجلين، لحديث لقيط بن صبرة المتقدم قال: أسبغ الوضوء وخلل الأصابع. فيخلل أصابع يده ويغسل البراجم، هذه البراجم، ويخلل أصابع رجليه فيغسل باطن الأصبع وظاهره وما كان بين الأصابع. ثم أشار إلى السنة العاشرة بقوله: أخذ ماء جديد للأذنين بعد مسح الرأس، ويعني بذلك المبالغة في مسح الرأس، فيمسح رأسه بماء ثم يأخذ ماء ويمسح بهما أذنيه. أشار إلى السنة 11، قال: تقديم اليمنى على اليسرى. تقدم معنا من فروض الوضوء الترتيب، فلا يقدم غسل عضو على آخر، فلا يقدم اليدين على الوجه، فلو قدمهما على الوجه لم يصح. وقلنا أن غسل تقديم اليمنى على اليسرى هذا ليس فرضا لكنه سنة، ذكرها هنا، قال: تقديم اليمنى على اليسرى، لما جاء في الصحيحين من حديث عائشة
قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في ترجله وتنعله وطهوره وفي شأنه كله. وتقديم اليمنى على اليسرى سواء كان للقائم من نوم الليل أو غسل اليد اليمنى على اليسرى أو الرجل اليمنى على اليسرى. أشار للسنة التي تليها وهي 12: مجاوزة محل الفرض. إيش يقصد بمجاوزة محل الفرض؟ محل الفرض مثلا في اليد إلى المرفق، هذا الفرض الواجب. المجاوزة أن يرفعها إلى العضد، هذا المجاوزة، وهذا سنة، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه في الصحيحين أنه توضأ فغسل يده حتى أشرع في العضد، ورجله حتى أشرع في الساق، ثم قال: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. والحديث رواه مسلم. وقال أبو هريرة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنتم الغر المحجلون يوم القيامة من إسباغ الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته وتحجيله فليفعل. الإطالة هذا الغسل. أشار للسنة 13: قال: الغسلة 2 والثالثة. توضأ النبي صلى الله عليه وسلم مرة ومرتين وثلاثا. الفرض هو الغسل للمرة، وهو الغسل المجزئ، فإذا غسل مرة أجزأه. الغسلة 2 والثالثة هذه سنة، وهي صفة للغسل الكامل. فالنبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرة لبيان أن ذلك الوضوء مشروع بهذه الصفة، وقال: هذا وضوء من لم يتوضأه، هذا وضوء من لم يتوضأه لم يقبل الله له صلاة. يعني بذلك أنه أقل ما يمكن من أداء الواجب، إذا لم يؤدي بهذه الصفة لم يصح وضوءه في هذه الحالة. أشار إلى السنة 14: قال: استصحاب ذكر النية إلى آخر الوضوء بقلبه. إذا نوى وسمى ثم شرع في الوضوء، فلا يلزمه عند كل غسل أن يستحضر النية مرة أخرى ثم يغسل، وإنما استحضار النية في أول العبادة يكون مستصحبا لها أثناء أدائه للعبادة. لكن لو استحضرها بقلبه عند فعل كل فرض فهذا سنة من سنن الوضوء. ثم أشار للسنة 15: قال: الإتيان بها. يقصد بذلك أن يأتي بالنية ويستحضرها عند غسل الكفين، فإن غسلهما بغير نية كان كمن لم يغسلهما. غسل الكفين قبل أن يدخلهما في الإناء 3 ليست من فروض الوضوء، ليست من فروض الوضوء، وبالتالي فالنية للوضوء كافية من غسل المضمضة والاستنشاق وغسل الوجه. لكن غسل اليدين قبل أن يدخلهما في الإناء 3 المشروع أن ينوي بذلك غسل اليدين قبل أن يدخلها في الإناء 3 إذا كان قائما من نوم الليل. لماذا؟ لأن الحكمة في غسل اليدين إذا كان قائما من نوم الليل تعبدية فينوي لها، وإذا لم يكن قائم من النوم، يعني ما كان قائم من النوم، كان مستيقظ، فلا يجب عليه أن يغسل كفيه قبل أن يدخلهما في الإناء 3 إذا كانت يداه طاهرتين. لكن استحضاره للنية وغسله لليدين هذا مسنون، وهذا من سنن الوضوء، وهي السنة 15. ثم أشار للسنة 16: قال: النطق بها سرا. يقصد بذلك أن ينطق بالنية لكن سرا،
يعني ما يجهر بالتلفظ بالنية، وإنما تكون هذه النية في سره ليوافق اللسان القلب، يتحقق بذلك القصد. أشار للسنة السابعة عشر قال: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، مع رفع بصره إلى السماء بعد فراغه. هذا هو الدعاء المأثور الذي يكون بعد الفراغ من الوضوء، لما روي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ الوضوء، يعني يسبغ الوضوء، ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. وهذا الدعاء مسنون، بمعنى لو أنه لم يقل الدعاء بعد الوضوء وضوء صحيح، لكن هذا من السنن الواردة بعد الوضوء. أشار للسنة الثامنة عشر قال: أن يتولى وضوءه بنفسه من غير معاونة. الأصل أن الإنسان يؤدي العبادة ما يعينها أحد، لكن لو أعانه أحد صحت العبادة، لما مر معنا في الحديث قال: فأفرغت للنبي صلى الله عليه وسلم، فأفرغ له ليتوضأ. لكن المعاونة تباح أيضا، لحديث المغيرة أنه أفرغ على النبي صلى الله عليه وسلم في وضوئه، وقول عائشة: كنا نعد له طهوره وسواكه. ويباح تنشيف أعضائه، لكن الترك أولى، لما جاء في حديث حفصة حين توضأ النبي قالت: فأتيته بخرقة فلم يردها وجعل ينفض الماء بيديه، فدل ذلك على أن الترك أفضل، لكنه لو نشف أعضاءه من الماء أباح، لأن عائشة لما أعطته ما منعها، لكنه نفض الماء من يديه. أحسن الله إليكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب مسح الخفين. يجوز بشروط 7: لبسهما بعد كمال الطهارة بالماء، وسترهما لمحل الفرض أو بربطهما، وإمكان المشي بهما عرفا، وثبوتهما بنفسهما، وإباحتهما وطهارة عينيهما، وعدم وصفهما البشرة، فيمسح المقيم والعاصي بسفره من الحديث بعد اللبس يوما وليلة، والمسافر 3 أيام بلياليهن، فلو مسح في السفر ثم أقام، أو في الحضر ثم سافر، أو شك في ابتداء المسح لم يزد على مسح المقيم. ويجب مسح أكثر أعلى الخف، ولا يجزئ مسح أسفله وعقبه، ولا يسن. ومتى حصل ما يوجب الغسل، أو ظهر بعض محل الفرض، أو انقضت المدة، بطل الوضوء. انتهى المصنف من ذكر الوضوء وما يتعلق به من أحكام، ثم شرع في ذكر مسح الخفين وما في معنى الخفين، مثل الجرموقين والجوربين والشرابات. والمسح على الخفين رخصة، لما جاء عن جرير قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بال ثم توضأ ومسح على خفيه، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وقال الإمام أحمد: ليس في نفسي منه شيء، فيه 40 حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيجوز المسح على الخفين بشروط 7 ذكرها المصنف، فأشار للأول، الشرط الأول بقوله: لبسهما، أي أن يلبس زوجي الخفين، فلا يلبس واحد دون الثاني، يعني وجد واحد ولبسه لكن ما لبس الثاني، لا بد أن يلبس الخفين وما في معناهما معا. قال: بعد كمال الطهارة، أي أن يكون لبس الخفين على طهارة، فلا يصح أن يلبسهما على غير طهارة. فلو مثلا أدخل اليمنى في الخف بعد غسلها وقبل غسل اليسرى، ثم غسل اليسرى وأدخلها فيه،
وأراد المسح لزمها أن ينزع اليمنى. واضحة المسألة؟ واضحة؟ الآن غسل اليمنى ولبس الخف، ثم غسل اليسرى ولبس الخف. لو أراد المسح نقول لا، انزع اليمنى لأنها لم تأتي مرتبة، لا بد أن يغسل اليمنى ويغسل اليسرى ثم يلبسهما الخفين. واضح المسألة الآن؟ وذلك بعد كمال الطهارة بالماء. فلو أنه مثلا تيمم ثم لبس الخفين لا يصح، لا بد أن يتطهر طهارة كاملة بالماء ثم يلبس الخفين، ويباح عند ذلك له المسح عليهما، لما جاء في حديث المغيرة قال: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فأهويت لأنزع خفيه فقال: دعهما فإني أدخلتهما، يعني أدخلهما مع بعض، أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما. أخرجه البخاري ومسلم. ثم أشار للشرط الثاني من شروط المسح على الخفين بقوله: قال: وسترهما لمحل الفرض ولو بربطهما. محل الفرض في غسل الرجل كما ذكرنا إلى أين؟ إلى الكعبين، ما هما العظمان الناتئان في القدم، في أسفل القدم، فلا بد أن يكون الخف وما في معناه ساترا للمحل المفروض كاملا. فلو كان يغطي القدم لكنه دون الكعبين لم يصح المسح عليهما، لأنه لم يستر المحل المفروض. حتى ولو كان هذا الستر بربطها مثلا، يعني بمعنى كان الخف كبير أو الشراب كبير فكان ينزل ما يثبت بنفسه فربطه بشيء، ربطه مثلا بحبل أو بمطاط أو شيء وثبت، فإنه في هذه الحالة يجوز له أن يمسح عليه إذا ثبت وغطى المحل المفروض. ثم أشار للشرط الثالث بقوله: وإمكان المشي بهما عرفا، يعني جرى العرف أنه يستطيع أن يمشي بالخف. فإذا كان الخف مثلا من الجلد أو اللبود أو الشيء الذي يمكن أن يمشي به فإنه يباح في هذه الحالة أن يمسح عليه. لكن إذا كان ما جرى العرف أنه يمشي به، مثلا حديد، ممكن واحد يلبس يمشي به؟ ما هو ممكن، إذا لا يصح المسألة. ثم أشار للشرط الرابع بقوله: وثبوتهما بنفسهما أو بنعلين إذا خلعهما. يعني الآن إذا رفع الخف لا بد أن يثبت الخف، بمعنى لو أن الخف ينزل فينكشف المحل المفروض فإنه في هذه الحالة لا يصح المسح عليه. ثم أشار للخامس بقوله: وإباحتهما، أي أن يكونا مباحين، بمعنى المغصوب لا يصح المسح عليه، والمسروق لماذا؟ لأن المسح رخصة، فلا يمسح على شيء محرم، لا بد أن يكون مباحا. أيضا الحرير لو كان من حرير فلا يمسح عليه، لكن المرأة لو كان من حرير الجورب تمسح عليه ولا لا؟ تمسح، لأنه مباح بالنسبة لها. ثم أشار للشرط السادس بقوله: وطهارة عينهما، بمعنى أن يكون مصنوعا من شيء مباح، فلا يكون مثلا مصنوع من جلد خنزير مثلا، أجلكم الله، فهذا الجلد الخنزير نجس نجاسة عين، فلا يباح عندئذ المسح عليه، لا بد وأن يكون مباحا. ثم أشار للشرط السابع بقوله: وعدم وصفهما البشرة، بمعنى لا يكون شفاف بحيث يرى ما تحته، ولا يكون مثلا من زجاج مثلا
بحيث لا يستر ما تحته، فإن كان شفاف فإنه في هذه الحالة لا يصح المسح عليه. هنا انتهى من الشروط، ثم شرع في بيان المدة. المقيم والعاصي بسفره، بمعنى إذا كان مسافر سفر معصية أو كان مقيما فإنه يمسح يوما وليلة بعد الحدث. كيف؟ بمعنى توضأ ولبس الخفين صلاة الظهر، ثم جاء صلاة العصر وهو لا يزال على طهارة، ثم في صلاة المغرب أحدث قبل صلاة المغرب وتوضأ لصلاة المغرب ومسح على الخفين، فإنه يبتدئ المدة من هنا، من أول مسح بعد الحدث. واضح المسألة؟ قال: ومسح المقيم يوم وليلة. ومسح المسافر له حالان. الحال الأول أن يكون عاصيا بسفره، يعني مسافر سفر معصية، والثاني ألا يكون عاصيا بسفره، إما أن يكون سفر طاعة أو سفرا مباح. أحسن الله عليكم شيخنا. في مسألة بداية الوقت، المؤلف هنا لعله ذكر بعد الحدث وليس بعد المسح، فمثلا لو أحدث صلاة العصر ومسح صلاة المغرب متى يبدأ يحسبه؟ إذا مسح لا بد أنه إذا أراد أن يمسح يعيد وضوءه ولا لا؟ لا بد أن يسبق هذا الوضوء حدث. واضح المسألة؟ أقصد من يبدأ حساب الوقت من حين الحدث من الحدث، من حين لا الوضوء. إذا أحدث ثم توضأ. واضح؟ هذا الذي اختاره المصنف، وإن كان المسألة فيها 3 أقوال، لكن نحن لسنا بصدد سرد الأقوال والانتصال لقول، وإنما نشرح الذي ذكره المصنف. فإذا أحدث فإنه يمسح ويبدأ يوم وليلة، إذا كان مقيما أو إذا كان عاصيا في سفره، لأن المسافر قلنا له حالان، إما أن يكون عاصي وإما أن يكون سفر طاعة أو سفر مباح. فإذا كان عاصيا بسفره فمدته يوم وليلة، وإن كان سفره مباحا أو سفر طاعة فإن له 3 أيام بلياليهن. قال هنا: والمسافر 3 أيام بلياليهن، أي يمسح المسافر سفر قصر، لا بد أن يكون سفر تقصر لمثله الصلاة، 3 أيام بلياليها، لما جاء في حديث عوف بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بالمسح على الخفين في غزوة تبوك 3 أيام ولياليهن للمسافر ويوما وليلة للمقيم، والحديث أخرجه الإمام أحمد. هنا بدأ في مسألة الشك، أو لو مسح مسافرا ثم أقام، يعني تغيرت حاله. فلو مثلا مسح وهو ينوي السفر ثم أقام قبل أن تمضي اليوم والليلة، يعني في أثناء اليوم والليلة، أو في الحضر مسح مقيم ثم سافر، أو شك في ابتداء المسح، يعني ما يدري متى ابتدأ المسح، ففي هذه الأحوال كلها يمسح مسح مقيم، يعني المدة بالنسبة له تكون يوم وليلة. صفة المسح الآن بدأ يتكلم عن صفة المسح. قال: ويجب مسح أكثر أعلى الخف، بمعنى أن يمسح أعلى الخف فيضع يديه على مقدمة قدمه من الأصابع، ثم يمسح إلى ساقه، لحديث المغيرة بن شعبة رضي الله عنه المتقدم. ولا يجزئ أنه يمسح أسفل الخف ويمسح عقبه دون ظاهره. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: لو كان الدين بالرأي
لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه، وقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يمسح ظاهر خفيه. فهذا يعني أن المسح يكون لظاهر الخفين، يعني ظاهر القدم من الأصابع إلى الساق. قال: ومتى حصل مما يوجب الغسل أو ظهر بعض محل الفرض أو انقضت المدة بطل الوضوء. الآن يتكلم عما يبطل الوضوء ويجب به نزع الخف. الأول: إذا وقع ما يوجب الغسل من جماع أو جنابة، أو إذا ظهر بعض محل الفرض، بمعنى سقط الخف وظهر الكعبين، فخرج بعض محل الفرض الذي يجب أن يغطيه الخف، أو انقضت المدة، يعني أتم يوم وليلة للمقيم و3 أيام ولياليهن للمسافر، فإنه في هذه الحالة يبطل وضوءه ويلزمه أن ينزع الخف وأن يجدد وضوءه، لحديث صفوان بن عسال قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابه. والحديث أخرجه أحمد والنسائي والترمذي. وانقضاء المدة وبطلان الوضوء كيف؟ لأن الموالاة وهي فرض من فروض الوضوء تخلفت. واضح؟ الموالاة ألا يجف العضو، حتى يعني غسل العضو هذا ما يجف، يكون الوضوء متواليا للأعضاء كلها، ولا لا؟ لما مسح على الخفين لم يغسل قدمه وإنما مسح، فبطل الوضوء من هذا الباب، أي أن القدمين لم تغسلا، وبالتالي يلزمه بطل وضوءه من هذا الباب، فيلزمه أن يعيد الوضوء. نكمل بس الجبيرة لأنها مرتبطة بهذا ونتوقف يا شيخ. أحسن الله إليكم. فصل. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وصاحب الجبيرة إن وضعها على طهارة ولم تتجاوز محل الحاجة غسل الصحيح ومسح عليها بالماء وأجزأ، وإلا وجب مع الغسل أن يتيمم لها، ولا مسح ما لم توضع على طهارة وتتجاوز المحل، فيغسل ويمسح ويتيمم. انتهى المصنف من المسح على الخفين، والمسح على الخفين رخصة، ثم شرع في المسح على الجبيرة. والمسح على الجبيرة عزيمة لأن الجبيرة ضرورة. والجبيرة في العهد الأول أخشاب توضع على المحل المكسور ويوضع بداخلها شيء يؤدي إلى التئام هذا الكسر وعوده سليما، وسميت الجبيرة من هذا الاسم تفاؤلا، يعني تفاؤلا من أن هذا سيجبر، فسميت جبيرة من هذا الباب. وهذا موجود عند العرب، موجود في العرف. الآن من كانت إحدى عينيه ذاهبة إيش يسمونه؟ وش يسمونه؟ بصير. ويسمونه عند العوام كريم عين أيضا. فهذا تفاؤلا، فالجبيرة من هذا الباب. قال: إن وضعها على طهارة. إذن الآن يتكلم هو عن شروط المسح على الجبيرة. أولا أن توضع على طهارة. الثاني ألا تتجاوز محل الحاجة، بمعنى الكسر هنا ما يجبر مثلا إلى هنا، ولا لا؟ لأن هذا الموضوع كله لا يحتاج إليه في الجبيرة. أيضا قال: غسل الصحيح، فإذا كانت الجبيرة في هذا الموضع بقية الجزء هذا يغسل إلى هنا، ويمسح عليها، يمسح على الجبيرة ويغسل الباقي من محل الفرض، ويجزئه ذلك من غير أن يتيمم، لا يتيمم وإنما يمسحها بالماء ويغسل باقي الفرض. وهذا مثل مسح الخف، بل المسح على الجبيرة أولى من المسح على الخف، لأن المسح على الخف رخصة، بينما المسح على الجبيرة ضرورة. وأيضا حديث صاحب الشجة
إنما كان يكفي أن يتيمم ويعضد أو يعصب على جرحه خرقة ويمسح عليها ويغسل سائر جسده، يعني يعصب رأسه يمسح عليه وبقية جسده يغسله. الطهارة قد لا تتحقق في الجبيرة. الخف يشترط له أن يلبسه على طهارة، لكن الجبيرة إن استطاع أن يلبسها على طهارة فهو الكمال. لو عجز أن يلبسها على طهارة، مثلا سقط مغمى عليه، انكسر وأغمي عليه وحمل إلى المستشفى ثم جبسه وأفاق بعد وضع الجبيرة، الآن أخذها على غير طهارة. فإذا أخذها على غير طهارة وخاف الضرر أنه ينزعها ويتطهر ثم يعيدها، فإنه في هذه الحالة يمسح عليها ولا يلزمه أنه ينزعها، ويغسل الجزء الصحيح ويمسح على الجبيرة. قال: ولا مسح ما لم توضع على طهارة وتتجاوز المحل، فيغسل ويمسح ويتيمم لها. هنا لا مسح وتيمم معا، ما لم توضع هذه الجبيرة على طهارة وتتجاوز المحل، فإنه في هذه الحالة يغسل ويمسح ويتيمم. وضحت المسألة؟ إذا كان لبسها على غير طهارة فإنه يمسح ويغسل ويتيمم خروجا من الخلاف. وإن كان الإمام أحمد قال: لا يشترط للجبيرة أن تتقدم لها طهارة، لحديث صاحب الشجة، فإنه لم يكن على طهارة، وقال النبي: إنما كان يكفيه أن يعصب ويغسل ويمسح. وهنا فائدة: الجبيرة، إيش الفرق بين الجبيرة والخف؟ الجبيرة تختلف عن المسح على الخف من وجوه مسائل. أولا عدم التوقيت بالمدة، عرفنا أن الخفاف وما في حكمها المدة يوم وليلة، بينما الجبيرة حتى يبرأ، فليس لها مدة محددة، قد يبرأ في يوم وقد يبرأ في أسبوع وقد يبرأ في شهر وقد يبرأ في أكثر من ذلك، فتبقى الجبيرة يمسح عليها حتى يبرأ، فليس لها مدة محددة. المسألة الثانية وجوب المسح على جميعها، يعني يمسح على جميع الجبيرة، بينما الخف يمسح على ظاهر الخف. أيضا الخف إذا وقع في حدث أكبر فإنه يجب عليه أن ينزع الخف أو الشراب أو الجورب ولا يمسح عليه، بينما الجبيرة يمسح عليها حتى وإن كان الحدث أكبر موجب للغسل، لحديث صاحب الشجة المتقدم. أيضا من المسائل أن الجبيرة ضرورة لأجل برء الكسر، والمسح عليها عزيمة، يعني أمر واجب، بينما الخف ليس ضرورة والمسح عليه رخصة وليس عزيمة. أيضا الجبيرة الخف يشترط أن يكون ساترا للمحل المفروض، فيكون للقدم إلى الكعبين، بينما الجبيرة لا يشترط أن تكون ساترة، قد تكون الجبيرة للجزء من اليد وقد تكون لليد كلها، قد تكون لأصابع القدم وقد تكون للقدم كلها. ومنها أنه يتعين، يعني يجب مسح الجبيرة، بينما الخف لا يجب مسحه، فإن أراد نزعه وتوضأ، لكن الجبيرة لا، يجب عليه أن يمسح على الجبيرة، فلا يقول أنزعها وأتوضأ. ولعلنا نكتفي في هذا اللقاء بهذا القدر الذي أخذناه، ونكمل إن شاء الله في يوم غد ما تبقى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.